السلام عليكم، مساء الخير عليكم البنات. اليوم ان شاء الله جيت لكم بلي ميني كيك ديال الحامض اللي كيجيو منعشين ورائعين في المول العجيب، يعني الصغار. نتمنى ان شاء الله ينالوا استحسانكم. ندوزو على بركه الله الطريقه والمقادير في نفس الوقت. غناخذ كاسرونه، غادي ندير فيها نص كاس بالعبار ديال كاس العنبه ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الحامض فخاش كذلك بالعبار ديال كاس العنبه، قلنا نصف كاس في نصف كاس. غادي ندير واحد رويس صغيور ديال لاغوم ديال الفاني او لا ساشي ديال الفاني على حسب اللي متوفر عندكم في المنزل. صافي غادي نحرك. غادي نضيف هنايا واحد الملعقه صغيره ديال القشر ديال الحامض اللي حكينا. انا هنايا حكيت عصرت 3 ديال الليمونات باش عطاني القياس ديال نص كاس. خرجت في الحامض ما فيهش الماء بزاف. غادي ناخذ كذلك جوج بيضات، غادي نديرهم حتى هما، غادي نضيفهم، غادي نفقس بالوحده باش نعرفهم واش فاسدين اولا مزيانين. دائما نردوا بالنا في هذه القضيه هذه باش ما نضيعوش المقادير ديالنا. غادي ناخذ هنا واحد الفوي بعد ما درت جوج بيضات. هنايا ما غندير لا كريم لا حتى شي حاجه، لا كريم باتيسير لا حتى شي حاجه اولا نشا، فقط البيض هو اللي غادي يكتل لي هاد لا كريم اللي كيجي منعش وكيجي رائع جدا. غادي نحرك مزيان كيف ما كتشاهدوا معايا. غادي نديروا البوطه، غادي نشعلوا البوطه وغادي نحطوا عليها الكاسرونه، وغادي نحركوا دائما استمراريه في التحريك باش ما يتكتل ليناش البيض. يعني كنعرفوا ان البيض ملي كيتكتل داك ابيض البيض كيدير لينا كيطيب، يعني دغيا كيطيب. العافيه كتكون كيف ما شفتوا متوسطه. اين فوا كتبقى نحسوا بالرغوه دونك هنايا صافي راه بدات اولا الفقاعات هنا صافي بدا كيوجد معنا لا كريم. غادي نطفي البوطه بعد ما كتعقد ليا لا كريم. انا غنوريكم لا تيكستور ديالو كيفاش جا. كيجي هاد الكريمه هذه كتجي منعشه وكتجي رائعه، ونتمنى انكم تجربوها لانها فعلا كتستحق التجربه. هنايا البنات وهي سخونه نورمالمون كان خصني نضيف، هذا هو القوام ديالها. كان هنايا وهي سخونه خصني نضيف معلقه كبيره ديال الزبده وانا نسيتها حتى درتها في الزلافه. هنا غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نبقى نصفي هاد الكريمه. ضروري ما نصفيوها. تقولوا لي علاش البنات؟ لان داك ابيض البيض اللي كيطيب لينا، يعني واحد الفريتات ديال ابيض البيض وديك داك القشره ديال السيترون اللي محكوكه حتى هي كتزول. وباش الكريمه ديالنا كتجي ليس، يعني كنحاولوا اننا نجيبوها هي هذيك. هنايا هذا هو القوام ديالها. غادي ناخذ هنايا درت واحد الفيلم اليمونتير وغادي نحطو على السطح ديال الكريمه باش ما ديرناش تكوناش واحد القشره. ولكن قبل ما ديروا هاد البلاستيكه البنات ديروا معلقه كبيره ديال الزبده. انا هنايا حتى غطيتها وانا نفكرها وعاد صايبتها، ولكن ماشي مشكل، داركت الموقف قبل ما يفوت الفوت. هنايا درت غطيت بالفيلم اليمونتير كيف ما كتشاهدوا معايا. ولكن في نفس الوقت اين فوا يلا ساليت وانا نفكرها وزولت داك الفيلم اليمونتير وضفت هنايا ديك المعلقه كبيره ديال الزبده. زبده حيوانيه زبده نباتيه كتبقى على حسب اللي عندكم متوفر، وهو سخون من الاحسن وهي سخونه. انا دابت لي حيت كانت مازال سخونه. غادي نحرك حتى غادي تذوب ومن بعد غادي نغطيها كيف ما غطيتها في الاول. صافي هنا من بعد ما دابت لي الزبده مع لا كريم غادي نغطيها كيف ما غطيتها في الاول. دائما البلاستيك الغذائي يكون على السطح ديال الكريمه ونخليوها جانبا. هنا غادي ندوزو نحضروا لو كيك. لو كيك عندي هنايا جوج ديال البيضات كاملين. عندي كاس ديال سنيده د العنبه. عندي واحد النتيفه ديال الملح.
عندي راس معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الفاني، غادي ناخذ هنا الباتور وغادي نطلع كلشي مزيان حتى يضاعف لي الحجم ديالو. ما كانش عندنا الباتور البنات ماشي مشكل، غنديروه في الخلاط الكهربائي حتى تخدم داك البيض والسكر، وعاد نضيفو الزيت. عندي كاس قل 4 غادي نديرو على دفعتين. غادي ندير الكميه الاولى ومن بعد غادي نضيف الكميه الثانيه، يعني كاس قل 4 المجموع ديال الزيت. دائما مع استمرار ديال الباتور هو خدام اولا الخلاط الكهربائي. هنا غادي نضيف داك القشره ديال الحامض اللي شاط لي كلها. انا قلت لكم 3 ديال الحامضات، حيت انا الحامض خرج لي ما فيهش الماء بزاف. كان عندكم فيه الماء بزاف كتكتفيو فقط بجوج، يعني القياس اللي غادي يعطيوكم نص كاس ديال العنبه ديال الحامض. هنايا غادي نضيف داك واحد ياغورت طبيعي، ممكن تعوضوه بالحليب، ممكن تعوضوه بلا كريم، كيبقى لكم الاختيار. غادي نحرك كذلك بالباتور مزيان، دائما على سرعه عاليه، اولا الخلاط الكهربائي اللي توفرتوا عليه. ولكن الخلاط دائما بصراحه البنات الباتور يعني ضروري يكون في لاكويزين ديال المراه، لانك تحتاج بزاف د الحوايج. هنايا غادي ناخذ دقيق، عندي كاس وربع ديال الدقيق اللي درت انايا اللي دخل لي في هذا القياس، هذا كاس د العنبه وربع. غادي نبقى نغربل او ميم طون، غادي نبقى نضرب بالباتور لان باش ما يتكلليش، باش ما يديرليش الحبيبات. قلنا الدقيق انا دخل لي كاس وربع ديال الدقيق د العنبه. هنا غادي نضيف واحد ساشي ديال الخميره من فئه 7 غرام، وغادي نغربلها حتى هي. غادي نضيف هنايا ربع كاس كيف ما كتشاهدوا معايا، صافي يعني الربع هانتوما شفتوا معايا. صافي غادي نغربلو وغادي نضرب بالباتور حتى غادي نحصل على لاكري على العجين لو كيك اللي انا باغاه. في الاول كيكون الفيتاس ديال الباتور منخفض، ومن بعد عاد كنطلعوا الفيتاس ديال الباتور ديالنا. من بعد ما كيطلع لنا كنخلطوا الخليط كيف ما كتشاهدوا معايا. غادي نضيف هنا واحد المعلقه كبيره ديال الخل الابيض، نسيت ما ذكرتوش معكم في المقادير، ملعقه كبيره ديال الخل الابيض. وغادي نخلط، وها حنايا حصلنا على عجينه ديال لو كيك بالحامض. بعد ما حصلنا على هذا القوام هذا كيف ما كتشاهدوا معايا، يعني كيجي ما هو ثقيل ما هو خفيف، لا تكستور ديالو كيكون هو هذاك. هنايا في هذه الاثناء انا خديت ليمون ودهنتهم بالزبده كيف ما كتشاهدوا معايا، ودردرت فيهم الدقيق. الفرن عندي ديجا شاعل. هنايا درت المول العجيب صغيورين لي ميني ديال لي ميني كيك. غادي ناخذ هذا ديال الكلاص به، غادي نهز، غادي ندير واحد في كل وحده، غادي يجي عبار. درتو وحده ونص، كيبقى لكم الاختيار، يقدر يفيد لكم. انا درت وحده باش جا العبار هو هذاك. ومن بعد غادي نضربهم مع الرخامه باش كيتعاوط الوجه ديالهم، وغادي ندخلهم للفرن. الفرن دائما عندنا مسخن من قبل. فاش كندخلوا الحلوه عفوا لو كيك كيكون منخفض درجه الحراره ديالو لاقصى حد. في هذه الاثناء من بعد ما دخلنا لو كيك غناخذ هاد لا كريم
فيتال اللي كتباع في بيم، يعني معروفه الثمن ديالها اقتصادي 7 دراهم ونص. غادي ناخذ وحده اللي القياس ديالها 200 مليلتر، غادي نطلعها بالباتور مع السكر سنيده. بالنسبه للحلاوه البنات كيبقى لكم الاختيار، انا هنايا غادي ندير 2 معالق وشويه، نقولوا 2 معالق ونص تقريبا، بالعبار ديال معلقه كبيره. وضروري اننا باش نسمو غادي ندير لاغوم ديال الفاني. كنعرفوا ان الفاني كيتواتى بزاف مع الحامض وكيعطي واحد الميلونج، واحد لوغو اللي هو بنين الصراحه، كيجي رائع في هاد لي ميني كيك اللي كنحضروا الان. غادي نطلع لا كريم، غنطلعوها مزيان حتى غنحصلوا على هاد لا كريم هادي اللي بالمنقار، يعني واخا نقلبها ما كتقلبش، يعني صافي وقفات. هانتوما يعني هنايا كنقلبها معكم وما وقع لها والو، يعني ما تحركاتش من بلاصتها. دونك هنايا كنعرفوا ان الكريمه ناجحه ووقفات معنا. من بعد ما طابوا لنا لي ميني كيك حيدتهم من الليمون ديالهم، درت عليهم سكر كلاصي بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا. غناخذ الكريمه وغادي ندير واحد المعلقه وشويه في الفراغ ديالو، يعني هذا المول العجيب ميني مول عجيب. غادي نعمر هاد الفراغات كيف ما كتشاهدوا ديك الوسط، وغادي نمشي هكا حتى غادي نسالي الكميه اللي عندي. من بعد ما ساليت البنات الكميه كامله، خديت لا كريم درتها في لابوش، وغادي نحاول ندير وريضات بهذا الشكل هذا. كيجيو رائعين ومنعشين، يعني فعلا كيستحقوا التجربه. كنتمنى انكم تجربوهم. هذا هو الشكل النهائي. هاد الوحده اللي ما بقات ليها الكريمه درت عفوا الكريمه ديال الحامض درت لها فقط لا كريم فريش. هذا هو الشكل النهائي. زينت هذوك بالطريفات ديال الحامض، وممكن انكم تستغناو عليهم كما انا الباقيه استغنيت عليهم. كيجيو رائعين ممتازين. الذوق ديالهم اللي كيبغي بطبيعه الحال اللي كيعشق الحامض راه غادي يحماق عليهم، بحالي انا. انا من عشاق الحامض، يعني الصراحه كنحماق على الحامض. اي حاجه فيها سيترون كتكون بالنسبه ليا شي حاجه متميزه. نتمنى انكم تجربوهم وينالوا استحسانكم. الاخوات اللي تصادفوا مع القناه ديالي صدفه كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا في لاشين ديالي كويزين فاتي، فاتي الرحالي. كنتمنى ان شاء الله انكم تقبلوا عليا وتضغطوا على زر ابوني وتفعلوا الجرس باش هكا دائما توصلوا بالجديد ديالي. انا هنايا غادي نبدا ناكل لان فعلا ما قديتش نصبر، وباش تشوفوا نيت لا تكستور ديال لا كريم وديال لو كيك، يعني كتجي واحد المذاق وواحد الميلونج ما بين الفاني والسيترون، كيجي ولا اروع. وديروهم ضيافكم بوجهكم احمر. كنقول لكم الصحه والراحه. بالنسبه لاخواتي اللي عجبكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش تبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم باش الفائده هكا كتعم الجميع وكتكون الفائده على العامه. ما تنسونيش بلي لايك، ما تنسونيش بتعليقكم اللي دائما كتحفزني وكتعطيني طاقه ايجابيه. كنقول لكم ما سخيتش بكم، وكنقول لكم ملتقانا ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد، بالصحه والراحه، وخليتكم على خير. السلام عليكم.